الماركة مالته. هذا بيش؟ ب3 دولارات. جبت هذا بيش؟ ب3 دولارات ونص. سوشي يخبل. طوني غرفة 119، اذا تقلبوها بالعكس تصير حلو. هذا مكان غريب، كل شيء ما اسوي. احس مرات من يكون فد شيء مرتب لازم ما احرك الاشياء، بس من خلي احكي لكم هسه اشتريت اكل اني. خلي احكي لكم انه من تطلعون سفره وتطبون بمدينة صغيره، هاي المدينة الصغيرة تشيكون الفندق، خاصة هسه صار لي تقريبا 5 ايام بس بالسياره، ما اخذت فندق، بس رحت جبت اكل وجيت. احكي لكم انه اول ما تطبون مدينة صغيرة تشيكون الفنادق بيها، تلقون مرات بيها عروض. هاي العروض مالتكم انه هسه احكي لكم عليها، تابعه الهيلتون. زين، Home2 مو يعني هو يعتبر من الدرجة الاولى تقريبا، بس هو مو مثل الابي هيلتون. زين، خلي اكل هسه، ميت من الجوع، ما اقدر احكي، بس انا راح اقول لكم انه هو الفندق هاي باع الماركة مالته Home2. تلقون تدورون على عرض بالبرامج، على جوجل، على البرامج الهاي تدورون. خلي اشوف لكم اياه ايش قد حلوة الغرفة. هو suite مو غرفة. هاي اللي قدام بي مطبخ، شوفوا. حتى راح اشوفكم الاكل شلون يكون رخيص لما تقعدون بفندق. هذا بيه ثلاجه، راح اشتريه هون ترى. زين، بي هذا المغسلة، sink، قلاصات، مايكروويف، غسالة صحون. هاي منها خدمات مال الحمام، منها علاقة بيها. انا قلت لهم بس واحد، وحدي انا جاي. منطيك اياه كامل، تلفزيون اكيد، يعني هاي الاوتي وما اوتي، هاي السوالف مالتهم. بس وين الفقرة الحلوة اللي بيه؟ الفقرة بي يعني عندك office، يعني هسه انا راح اشتغل بالكمبيوتر مالتي، وعندك مطبخ. اكو فنادق ما يخلوك حتى تحمي اكل جوا. زين، وبي ثلاجه، راح اخلي الاكل الزايد. انا حجزت يومين بسعر 290 دولار ويا ال tax. هسه اخذوا من عندي 40 دولار، يمكن يرجعوا لي اياها هاي ال 40 دولار مال الكارتات، لانه تامين للكارتات. زين، مكان يخبل، مسبح، بي جيم، بسينما اتصور صغيرة قالوا، بريوق الصبح. هسه انا رحت الوالمارت، جبت هذا بيش؟ ب3 دولارات. جبت هذا بيش؟ ب3 دولارات ونص. سوشي يخبل. زين، وجبت دجاجة، اوه هم زين هاي، بس لا دمرتني وما ادري بيها الدجاجة، ذابة ميها. وجبت دجاجة كاملة. زين، خليها، راح اسوي ريحة. قد صارت؟ ب7 دولارات. طبعا حارة، خلوا ببالكم. هسه راح اقعد ابلش بيها. وهذا ب2 دولارين ونص. هنا انت من تجي هاي ما راح اكمل هاي الدجاجة اليوم بوحدي، ما اكملها، يجوز تبقى ثاني يوم. عندي ثلاجة. اذا تريد تقتصد وتريد تمشي امورك وتفرح نفسك وهالسوالف وحركات، سوي هاي الحركات مثلي بعدين، okay؟ مرات اكو ناس يحبون الطلعة بس يربكون، ما يعرفون شو يسوون، فمن خلال التجربة انت راح تعرف ايش راح يصير. هاي حتى بيها مراية، حتى تعرفون انا شلون دا اصور. اكو جماعة يسالوني شلون دا اصور. انطوني غرفة 119، اذا تقلبوها بالعكس تصير 911، صدقوني، وطابق ارضي. You're gonna have to just take a shower and condition it. شو هذا مزدحم؟ انا كنت خاتل بالغرفة جوا. ايوك يخبل. اليوم تريقت، دا اسوي الفيديو عليه، كنت البارحة وما سويته. شنو الكائن الغريب؟ حلو، هذا الكائن الغريب. هاي ايش قد هل يخبل هذا. زين، ف بقاعة مال جيم هي هيك مال تعب نفسك، تجي شلون تمشي جسمك، وبي مسبح. هسه راح نشوف المسبح شو اماكن. ما توقعت انه هاي يعني المسبح مالته انه شو مزدحم، دافي. وهذا المسبح مالته دافي، يعني الغرفة كلش دافية، والصالة مال المسبح. هسه لا تباوعون برا، الجو كلش بارد، درجة الحرارة تقريبا 29 فهرنهايت، يعني 29 كلش عادي، كلش يعني درجة باردة. هسه يمكن فد شوية راح اطب للمسبح. زين، السالفة مالت الفيديو هو شنو؟ مرات نحتاج من الطب بمدينة صغيرة تشيك العروض مالته، تلقى يعني فنادق درجة أولى فيها عروض، أسعار رخيصة. يعني هذا المكان هو بالأيام العادية، بال normal، أو خلينا نقول تكون أيام busy، الليلة مالته ما تقل عن 200 دولار. مرات عرض يومين مثلا يقولوا لك ب 250 أو 200، حسب، تلقى عروض حلوة بيها، كلش حلوة. بس أقول لكم هاي البهذلة وهاي الحوسة مرات تسوي لي واهس انه اقعد اشتغل. من اشوفها نظيفة ومرتبة ما اشتغل، كل شي ما اسوي. احس مرات من فد شي مرتب لازم ما احرك الاشياء، بس من اسويها هوسة يعجبني احرك الاشياء واشتغل حتى احس نفسي سويت شيء، يعني مثل الفيتر اللي يوسخ نفسه حتى يقولون عليه اشتغل. ما ادري فكرة صحيحة او غلط. اللي ما متابعني يا ريت يتابعني. تحياتي لكم.